تعادل بطعم الخسارة لريال مدريد حرفيا يا اخوان. اي نعم ريال مدريد كان الشوط الاول سلامة خيرك ولا عمل اي شيء، الشوط الثاني بلشوا يلعبوا حرفيا يا اخوان. لعيبة الريال يوم ما بدها تلعب بتلعب جد، يوم ما بدها تلعب بتلعب. بس ترى هذا التعادل بفيد طرف ثالث اللي هو برشلونة. اذا بكرة بفوز على اشبيليا، الحكم انا مش عارف شو وضعك، انا مش عارف حرفيا شو وضعك، ما بدي اعترض على الحكم، بس يا اخوان لا حدا يطلع يقول انتو تحكيم ومن هذا الكلام. انتو شفتوا شو اللي بيصير قاعد، شفتوا شو اللي بيصير قاعد. طبعا بخطأ من تشواميني ارعن مع فريق ثقيل دم حرفيا يا اخوان، ثقيل دم كثير مش شوي. سيميون 11 بدافع مع الحارس بدافع. اوبلاك شو وضعك اليوم؟ شلت 700 طابة، ايش في يا حبيب القلب؟ الشوط الثاني شلت 700 طابة، انسى الشوط الاول كنا طالعين رحلة، سلامة خيرك. الفيني انا مش فاهم، يوم ما بدك تلعب بتلعب. سيبايوس انت اليوم عالمي ما شاء الله عليك، عالمي. مبابي سجل هدف التعادل، وبيلينغهام اليوم ابدا مش محظوظ. وانشيلوتي بتتاخر للدقيقه 80 يا زلمة لا تبدل، يا زلمة بدل من بدايتها، بدل من بدايتها. على العموم hard luck جماهير الريال، والمباراة كانت شوط بشوط. بس سلام.